الله اي واحد سيدنا محمد وابعثهم مقاما محمودا الذي وعدتنا لا تخلف الميعاد. والله ما رحت الحمام، ما نجمتش، ما رحتش عزه، ما قدرتش، راني مريضه عزه، والله ما نجمت، رقدت. تعرفي غير كمل دوك مواعين جبتيها. واه غدوه ان شاء الله يكون في la boutique. غير كملت هذوك المواعين، دخلت غسلت روحي هيا، وبغيت ندير تاني هذاك الماسك انا تاني في شعري، زي ما درتهش، كنت درته وغسلته هنايا صاي. كي ندير الحمام في راسي نبغي الحمام هيا، ورقدت، ما قديتش، دوخه الشيرات. فاتحة تعمل ما عندناش فاتحة عمري، فاتحة يديروا فيها السيبيا. حبيبي غادي نطيبوا السيبيا حبيبه. هذا البصل غادي كاع يذوب باش la sauce تجي شابه. قطعته غير هكا des petits morceaux. Voilà، عندي الرند، كندير الثوم، عندكم الشيلات غليتها في الماء. شوفوا، غليتها في الماء، هي كي تكونجليها تجي شابه. غليتها في الماء، شوفوا كي قطعها لي، شوف الخطرة اللي فاتت قطعها لي en lamelles، هالخطره قلت لها لا ديرها لي هكا. وكي غليتها ما تشليهاش بالماء بارد باش ما تقساحش. ومن بعد قلعت منها قد كاس، شوفوا قلعت منها قد كاس تاع الماء تاعها هذا باش نمرق به. Voilà، والرند، طوماطيس، بصح انا نقليها. واو والله عزه كنت نشرب l'antibiotique تاني، وقيلا une grippe غادي تحكمني، مانيش عارفه. المهم مانيش دايرة وصاي. قلت لك مين الدوخه، نقول لكم ما تسعفيش، بالك غادي تجيبي لنا bébé خو تاج الدين. لا خيتي، انت بلادي هذا ما خصني يا حوجي، هذا العقايب. لا حبيبتي، لا عملنا اي تشيلت، مانيش عارفه، c'est un surmenage، ما عرفتش. Les cristaux راهم دايرين لي هكا. شوفي، كاين اللي يحكم، كاين اللي يحكم في الودنين. زيني النية وسقسي، ربي يشافيك. وين ماذا بيا ما نقولش دوك اللي طردقهم. كون فوتيها خير، sépia به فيتامين، بصح تفوريها. واه خطره جاية، خطره جاية نفورها. ديري الشمع. لا مخلط كاع في ودنيا. دوك نروح غدوه عند الطبيب ان شاء الله تاع ميموزا، كاع شكروني فيه، قالوا لي وين جاي الشيرات، ربي يخليكم. غدوه ان شاء الله نروح عنده ندير لي quelques séances. ايا من بعد كي نطلع ان شاء الله نفوت ان شاء الله. هو على بالي، واه لا خيتي نفوت خير. Coucou، اليوم جاو عندي حباب من كندا، ما قابلنيش في الحانوت. نقول لكم سمحوا لي شيرات، وقلت لكم ندير لكم نهار ولا منكم كاع. والله مسكينه وحده قالت لي من ميرا من كندا، قالت لي عيشي، قلت لبنتي حبوك ديني عن ميرا باغي نشوفها. Je suis vraiment désolée شيرات. غدوه ان شاء الله الا كنت مريحه تلقوني في الحانوت ان شاء الله. Voilà، تبغي نقلي غاية هذاك البصل تيدوب عاد باش ندير السيبيا فوقه. C'est Naïma USA. Tu te souviens؟ Naïma USA. والله ما قلت عليك. كاش restaurant مليح في وهران نقدر نديرو فيه anniversaire؟ شوفي restaurant مراكش عند خولة، ولا اليوم جاو عرضوني الجمعة، راهم دايرين في ميلينيوم كي سماتها لي، راهي دايرة حشيه بصح ماشي anniversaire، هي راهي دايرة كل حفلة تاع بنتها، هاك سماتها هي داك ال restaurant. شوفي ما مراكش كاين les restaurants اللي يكرو ولا هكا les fêtes وكاع. ياما جاي en face في Trait d'Union. خدي كيف انا لا هي في همي ولا هي في ماضي نسقسي لك على سفيان، نتوما مقودين على بالكم. ها سفيان كون صات حاجه، كون هضروا، كون داروا في التيك توك. انا كاع النهار وانا راقده مدايخه وانت تقولي لي كاش خبر على سفيان. على انا سفيان ولدته من كرشي ولا خويا ولد امه وبويا؟ خويا في الله، وما كون كاين حاجة قبيلة عيطت له ما رفدش، صافي ما كان والو. normalement كون كاين حاجة تيك توك ما يبقاش اختي، كون كاين حاجة ولا كون راهم هضروها. انا لا هي في همي، وان شاء الله ما يكون غير الخير. الا دار accident بصح ان شاء الله سلامات، ولا ما دارش des rumeurs هاي والله يهديهم. با d'amour وكي توحشتك بي، ميرسي عمري. وين شريتي البدعية؟ مانيش عاقلة اختي، والله ماني عاقلة. بدعيات انا عندي بحال تاع بدعيات، الخطرة لا ما ديت نلبس ونعيف. هادي اش هادي نبغيها هكا خفيفة نقضي بيها ولا نكون مسخه نلبسها. انا عندي بدعية تاع قضية، بدعية تاع من نكون مسخه باش ما نلبسش هذوك الشابين. ايوا دوك نقليها هكا bien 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 bien. نديرو الرند، من بعد راهي عيانه وبريده تكتب. والله العظيم راني درت، اقسم بالله لا درت هاد ال live بالسيف غير باش نفوت الوقت معاكم. قلت لكم غادي ندير السيف يا الشيرات. ونجيبو المطيشه، الا ما باقيهاش نقطعها هكا des petits dés، نقلع لها الجلفه الشيرات. ما عنديش la râpeuse. يسلمك يوسف كوثر، راني مريضه اختي. C'est ميليسا، ça va ma chérie؟ والله tu me manques. Merci حبيبتي. Partie déjà en France والله شوية او oui ça y est رحتي؟ لا كنت راقده عليها باه كي نوض هكا ياك نديرهم petits dés. هيا صح نقلع لها الجلفه. عجبك شابه شي يضرك les cristaux تعودني يا عمري. نقصتي ميرا بصح طور شوية تليفون. توحشت الحمام. لا مزيان ما رحتش اليوم، ضريت. غدوه ان شاء الله نروح. هذيك هي الحوت. كون جيت من الحمام والله ما ندير السيبيا jamais. انا كي نحمم كلشي نبغي نقعد الجمعة ما نطيبش ولا نوجد حشايه ونروح، ولا كي نجي نفطر نتعشى برا ولا نشري ولا. ال bleu جاك يهبل، يسلمك ربي يخليك. فاطمة ça va، راهي مع عمتها في الحانوت. Tu vis en Algérie, en France حبيبة. واش بان المطعم تاعها. تبغي ديري l'anniversaire تما وتكوموندي الماكلة ولا تبلعه لك، تخليه غير ليك، تريزيرفيه لك غير ليك نتيا و les invités تاعك، وديري un dîner dansant ولا تجيبي un petit groupe، ولا تفاهمي معاها. روحي عند خولة وتقولها، elle est gentille، تفاهمي معاها. البارح درت السيبيا جاتني تهبل. بصحتك، يشافيك، يسلمك les merveilles عمري. طوماطيس انا نبغي نرابيها الشيرات. غادي نديرها هكا ونغمها وصايب. تقولي سقطت هاد la râpeuse. ندير كاع القاصحه باش ما تقعدش. دوك نعاونها شوية تاع ال concentré باش تجي حمراء. الحمر الشيلات، الحمر، راني حاسه الحمر يدخل لي من والو. Tu vends؟ Oui. Il est à vendre حبيبه. بصح كونتاكتيني في ال numéro تاع الخدمه. Voilà. هي شوية الورد. ندير شوية طوماطيس concentré غير شويه، parce que déjà درت جوج حبات. وراهي نديرو كامل. شوية تفكروني بالماء باش المرة بي كيما نساه. نجبد هادو. قالت لك غير تزيدي ديري لنا live عند المحل تاع المرة اللي فاتت وين وريتي الكيمونو، زيدو نشوفوا واش عندك حوايج. ان شاء الله عمري، ان شاء الله غادي ندير لكم محمد، غادي ندير لكم. لو كان ما عنديش ال râpeuse، ما عنديش ال râpeuse اختي انا، ماذا بيا. معليش، دوك تذوب، دوك تذوب شوية زعفران. حنا ما نبغوش ناكلو بيضة الشيرات تاع الغرب. انا المرقه بيضاء بعدا ما ناكلهاش، نحسب راني في maison de retraite، مع كل احتراماتي اللي طيبوا مرقه بيضاء. ما نجمش، ما نجمش. يضحك. نلبغوا الزعفران اختي. واه موريه. oui، ندير شوية تاع كمون وخليتها، من بعد نزيد. فهمتني؟ ما درتش الحرور. كمون ندير غير شويه. واه خيتي، ما نجمش بيضاني خيتي. نبغي la sauce، نبغي الزعفران، نبغي la sauce هكا مزيته وحمراء. يا تبرادي بيضا. حنا نبغوا الهدام. ايوا oui، نبغوا الزيوت. عندكم les épices كيما طلعتهم من البحر كيما خليتهم. ما شريتش هاد الصوالح، خاصني 100 200 حاجة للدار. بغيت نروح ل boulevard Mascara، قلت ندير نهار نروح ل boulevard Mascara نشري كل شيء تاع les épices، نشري كاع شرا خاصني. وراه الوقت. Vous êtes pas une Algéroise؟ لا عمري. علاه زعما كي تسقسي فيا؟ اي دوبي طوماطيس. شوف ها تبرادك. دوك ديك الطوماطيس نغطيها باش نشوفوا باش تذوب، باش تعرق. نبلعش دروك. اوه شيرات، واحد الريحه. نغطيها تذوب شويه. يا الملح يا بنتي، فكرك بالشهادة. شنو نقول لك؟ غادي ندير هذا اليوم، ما نديش الاخر، ما نعرفلهش. اي صحيتي اختي، عندك الملح سيته. وكاع ما نعرفلهش هذا الملح شيرات، هذا الغليظ. أنا كيصحاب ال camping. شوفوا السكتة. هاي قالت لك ما في كلامها، نخليها تجوجوتي ونعاود نولي لها. هذا الشواله، هذا الثوم وهذا الثوم، نديرهم في لحظة. يما كراني مريضه. اي روحوا الشيرات. يا حقا هنا راه الاخر، نجيب البطاطا. ال chargeur راه هنا. oui روحوا قابلوني قابلوني ونقابلكم. ديري لنا ال live عند خوضه. درت لكم ال live عند خوضه. جاك شباب شعري شكي طيبي. قلت لك سلام، بعثت لك سلام مع سعاد. يسلمك شوكولاتة عمري. Tu cuisines pour demain? لا، السيمانه الجايه ان شاء الله. عندي صوالح السيمانه الجايه، قلت نطيب اليوم ونخليها. انا اختي نتعشى دروك، راني في الاخر شربنا قهوه العشيه، انا ما شربتش. راه الصيف اختي، يتعشوا بكري ويجوعوا. جيهان كاين anniversaire تاع بنت خالتها، بنت عمتها من Alger، غادي يروحوا كاع الشيرات العزبات، غادي يروحوا يتعشوا. راني غير انا وتاج الدين وفاطمه. مسيو شا طيبتي؟ Prends du Tanganil. هاني نشرب عمري، هاني نشرب، بصح هو يدير الحمى شيرات يديروا. بصح قبيله قالت لي الشيره، واه قالت لي هي دير الحمى. وانتي اش كديري هنايا؟ انا اللي في تليفوني ندير live مع حبابي وندير فيه حشايه، وانتي يا شواله، انتي اش كديري مدام؟ شعري راه يطيح مصفى. ما نعرفش اختي، ربي يشافيك، يسلمك عمري. شويه بطاطا، ما نكترش على حسابنا. نيتك، ربي ينصرك على عديانك، يسلمك عمري. السلام الحسن، ربي يشافيك، يسلمك حبيبتي. ميرا اختي نخلص، ميرا الحب، دعيتك شابه عجبتكم. هاي سجل live تاع خوده. Live واقيلا راه مسجل، واه. ميرا القلب de queen. شوفوا شوفوا شعبك واني نعرك. بالك الدواء خرج لي هكا. قال لك سفيان لا، محال محال، ان شاء الله ما يكون غير خير. هيا ولا accident اختي، شاب عاقل كي راح كي مات، شاكي حاسب الدنيا، الدنيا شاكي حاسبتها اختي، شكون اللي غادي يخلط فيها؟ كاين اللي غادي يخلط فيها؟ سلامات وصاي. هذا هو الحديد، حديد واعر اختي. À tout moment tu peux faire un accident. على نقولوا حنا الله يسترنا من الحديد والله يحفظنا. L'accident الحديد واعر، ماشي مضمون. ولا كان بصح ان شاء الله ما يكون غير الخير. هذوك مساكين تاع ال car اللي ماتوا، شوفوني واحد فيهم قال لك غادي عند خطيبته مسكين، حبوك ال car يضرب من وقت الاستقلال، مركبين فيه الغاشي، و le problème c'est que دايرين فيه غير les jeunes، كيما les cars تاع رزيو تاع المفسوخ تاعنا تاع العيون، تعرفوا كي يديروا في الطريق. لا لا، كاين اللي ما يهدرش، يجمعوا يقعدوا ساكتين، وكاين اللي لا، كاين اللي قلبه حار. ما الله يرحمها بكري الشيرات، تعرفوا كي دير لهم؟ وين راه ولدي؟ لا راك باغي تقتلنا؟ ما كاع كيما هكا طاير. لا لا اله الا الله محمد رسول الله، راكم طايرين، هذه طياره سموها هذه. واش حنا كنا صغار ايا نطلعوا كارسان باش يوصل بكري، باش يركب اللي قبله، باش يوصل قبل. مالك؟ يحشموا، ما على بالهمش، ضربوا كاع يجري يدير موسيقى، يطيحوا مع اصحابهم كلام العيب، يدابزوا مرت راجل مجمعه. تعرفونا من وين بيني بين هاد الصوالح؟ لا والله ما خساره، c'est dommage. بكري كان ال 11 كنا ندوه من Place d'Armes ونروحو، من نروح عند جداتي لوستو ايا ندو ال 11 هذاك اللي فيه كورديون في الوسط، شكون تعقل عليه الشيرات؟ نخلصوا بلاصتنا تما عند ال receveur، ايا ونروحو نجمعو، يضرب بينا كاع centre-ville، من Place d'Armes يدخل مع يروح من جهه، كانت عندها الطريقه محلوله تاع خميسي، وقاع يفوت مع عربي بن مهيدي. تعقلوا عليه الشيرات؟ ال 11 ديري ما في كوطا. لا راني مخليتها دوب هذيك الطوماطيس اختي. عاد كي طلقت كاع la sauce تاعها. طلقت الماء، هايا دابتي، هايا هكا، ونزيد شويه بالمغرف هكا. عندكم كي طلقت الماء الشيرات. انا غير باش ديك الطوماطيس ما تقعدليش هكا. شوفوا كي طلقت la sauce. شوف شكون هاد الفروخه هادو، نعلج الدراسة تاعكم كاع. شكون انت اخويا؟ شكون؟ طلقي جراهم لي زابلاش الراسه تاعهم. شيرات ما نديش بزاف الماء تاع السيبيا، جاني قاطع. تبادي قاعدة نهبطكم شوية عياني هكا. قالت لك سلام يا اختي، حابة تشري دار تاعك duplex، superficie شحال فيها؟ 127 mètres carrés. ميرا حابة نشري سلسلة تاع الحجرة البيضاء من فضلك، كاينه في الحانوت. قلت لكم الشيرات كنا ندو 11 بكري، ايا نفوتو كاع ال centre-ville. بصح دروك خيتي داك الكارسان غير شاهدي، surtout صحاب قديل وصحاب رزيو فوف يفوت عليك حوجي الصغار، لا ceinture لا والو، الموسيقى الضحك، هما يضحكوا هما. من الحب تحويسه في ال 11 تاع عقلي يا وال 4G وال 4G هو يخلص عليك. بصح ال 11 كان شباب. واه planteur قالت لك شهد وركب. واه ما تفهمي يا اختي، حسن عاونكم والله. انا بس عمي ولا كورنيش واعرة، تعرفي هذيك تلاقي البحر شكلات ولا هذيك في الصيفات وليك البحر غير تجبد. علاه ابنت عمي شحال من روح رافدها معاك. Normalement يديرو des chauffeurs posés كبار وما جايبين غير دوك les jeunes، غير اللي في راسه اللي يمشي في راسه. مالك يا رميصة؟ لا le prix de mon appartement ماشي في ال live عمري، عيطي في التليفون وهضري معاه. ميلا عمري ديري dédicace لبنات العيون دوار ناقوس. كي راكم دايرين؟ حي هذوك الحوايج. كنت نروح عندك المغربية اللي جيت ال lycée جديد، طلع لي السرة مازالت كاينه هي وختها تقلع بوصفير، تقطع بوصفير. هذيك مداويه مليحة هذيك، مامي كنت صغيرة كتديني عندها. ماتت. هاي تعرفوا كي تقلع هي تقول لك مسكينه الله يرحمها راني عاقلة، تقول لك اويلي ويلي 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 اويلي الدعزه، اويلي فيك الدعزه مسكينه. تقلع تعرفوا الوالدة طلع الوالدة تنسى اللي ما يرفدوش بالخوف. يا بنات تروفيل خيتي dédicace من تروفيل حتى الكافاكو كاع dédicace بنات العيون. قالت لك ماتت مسكينه. تروفيل، بوزفيل، بارادي، كليرفونتين، Cité Militaire، سان جيرمان، بوسيجور، la rue des Villas. الكريبس، روحي ايدن، كاع كاع، حتى الكافالكو عمري. ان شاء الله حبيبه، ان شاء الله. بنت المرسى، انا المرساويات زعما ما عمري ما عاشرتهم، بصح normal حبيبتي، انا خواتات. تعرفوا واش غادي ندير؟ غادي نغسل المقله تاع الزيت، قلعت منها الزيت، عيفتني الشيرات. شوف، نفختها قبيله، قلت نغسلها دروك، دير المحامي. بدات العيون جيت حسرامي، كانت العيون عيون، كانوا les familles يجوا معروفين، la famille بوشيبه، la famille طويل، كان des familles هكا، des grandes familles. قارة، انا قارة، كانت تقرا معايا، كنت قارة ديدو طبيب. على بالكم الشيره، ديدو كان صاحب بويا الله يرحمه مسكين، دكتور ديدو، هما كاع فوتت لنا عنده. هيا كان يقول بويا عطيني هاد البنت تاعك الثانيه، والله يقول لها دايرة كيما les بوليزاريو، قسما بالله، parce que سوريا اختي بيضة عليا، بيضة بزاف، ولا من شي هكا سمرا. يقول لها عطيني هاد البنت، يقول لي قلت لك عطيتني ديدو، راني ديك الفيلات وداك الرزق اللي خلاه حوجي انا على ما ميديتنيش، راني ب les bungalows تاوعي وراني نكري لكم. انا من سعيده، نموت عليك، ربي يخليك عمري، تحياتي كاع الناس السعيده، السعيديات كاع حبيبتي فحلات. قلت لكم غير عطيتني ديدو وليدي، على ما عطيتنيش ربيني وليدي، شا عنده ديدو حتى يكسب دوك الرزق كاع خلاه مساكين. ولاده كانوا des malades، ولاده هما، مرته شابه، مرت ديدو كتجي عندنا للدار، on était des amis proches. هيا قلت لكم عطيتني ديدو، مات مسكين، بقى غير ولده هذاك الكبير. قالت لك ديدو احمد بيض، واه خليفه، كي راك خويا؟ الشلفاوه، قال لك شلف وفطورها يتلف. كي راك خليفه؟ ما جيتش vacances مع اختي؟ عفوا، عفتها عفتها، هي normalement تكون حامية ونحكها. الطبيب هو يا كاع ما نسمعش بيه كرة، عندي داك الصوالح تاع ديدو، اكي من نيتك مدام، كرة اختي في رزقي ونكري للناس. طبيب هو، c'est un généraliste. ايوب كان خويا صغير ما كانش يبغي ياكل، خويا كان صغير ما كانش يبغي ياكل لما ايا تروح عنده تقول له عندك ماشي يبغي ياكل لي راه ناقص، يقول لها خلي الغريان tranquille، laisse le gosse tranquille. Oui، كتلتني، قلت لك صوتها وعيطولي، دوك يجي، عارفه، شوفوا دوك يجي. ماشي. حطي هوني live، مازال ما وجدتي روحك، راكم غاديين عشا هذا ولا عرس؟ خلي حتى تعملي ولا تحت برا. اه، قوليها راسك، la sauce والسيبيا و les frites. ما تبي تاشا. عطيني بيت السفالة كيكوطة مالها. هاي. عندكم الشيرات، تعرفوا عفتها الزيت دار كي la pâte. شوف غسلتها واه نديرلها الزيت. شوف على مولك ميرا دعاه واه في فرنسا ماشي هنا. اي نقلب الماء. سقسي اختي ميرا من فضلك وين درتي الفيلة؟ جاوك شابين الفيلة تاع فمي درتها عند سيسي injection تاع غادي نعاودها عمري صح لي هود لي. عندي rendez-vous معاها هاد la semaine، وعندي rendez-vous عند رانيا pour les des tatouages تاع الحواجب. غادي نعاود des tatouages ونعاود ال filler تاع فمي. شكون هود لي عند سيسي injection. donc نهار اللي ندير ان شاء الله طاقيها لكم. واه ça va مزيان الحمد لله. هادي غايبة ما توحشتيناش؟ خاصني نعرف انا غادي واه قولي بنتي عندها تقعدوا تعشوا هنايا. غادي ندير سلاطه وندير عليكم كلشي ناكلو هذيك الصوره. يا ريت تعشى برا. كيفاش غادي ندير شي غادي نقلب قلت لك حابة نعاود وخفت. Tu fais confiance à l'esthétique au bled? Oui. لا يخدموا عمري. Je fais confiance ma chérie. هادي déjà هادي اللي تخدم لي déjà اللي تخدم لي راه في Montpellier. Elle habite à Montpellier. Déjà elle a fait ses études en France. ماشي n'importe lequel عمري، ماشي وحده حاله قيبه وتقول لك روحي ندير لك ال filler وندير لك. Non، هادو ب les diplômes تاعهم كيما صابرينا تلي la coiffure كلشي ب les diplômes. هادي بروحها عمري قرات في والله هذا راه غابني عاود. اش هادي وانا مغبونه. هادي بروحها قرات الهيه حبيبتي علامة. ورانيا ثاني رانيا دير غاية des tatouages. انا راني دايرة une séance déjà راهي قالت لي خاصني la deuxième séance باش ندير microblading شباب. كي نروح عندها طاقيها لكم عمري. شكون كريم؟ دعولي شيب بي ام. لا عمري لا يبغوني زعما حاجة شابه حبيبتي. Ça va كي راهي باري حوجي انا توحش باري توحش داك البرد الحيل يتحطنا الطيارة. قال لك شحال نبغي الطيارة mais تحطني في اورلي. هيا ولدوا ولادنا l'école نروح نشرب قهوة في centre commercial. هيا وداك البرد هكا الصباح تقعدي نقية ومن بعد من تما تروحي لكارفور تشري les courses تاوعك. توحشنا الشيرات. شو حنا الزماقره تجي هنايا مثلا تروحي هي تكرهي تجي هنايا تتوحشي. هذه هي حياتنا قعدت هاك. توحشت Primark نروح نشوف les pyjamas. توحش ماكدو. قولي والله راه عندكم الحمام في ليون. ليون حامية، ليون شابه، ليون. Une ville propre où c'est calme. يا راه حموان تما. لا، انا نبغي ديك النسمه تاع سبتمبر. سلمك عمري. تولوز الحموان، ياه، مارسيل الحموان، انا تاني باري الحموان. الا هادو راهم حامين. تولوز النار، يا تبرادي 45. اوه، والحموان تاع فرنسا واعر. Ça c'est pas humide، ياك؟ Le climat c'est sec، ما تعرقيش كيما هنا تقعدي تتلصقي. Canicule هنا تاني، قال لك هادو 3 ايام، قال لك canicule راهي جايه. Paris aussi. هاي 28 à Paris. معليش، كاين les piscines وكاين كي تدخلي centre commercial برد الحال. هاي حنا le premier شيله تدخلوا الصغار هنا في البلاد حتى le 21 سبتمبر. انا مزيان شريت لهم les affaires قبل، مزيان راني موخره كاع les affaires تاع فاطمه. Fatima elle va rentrer au CP. Fatima c'est plus la maternelle. وتاج الدين راه داخل ال collège. Grenoble aussi. هذا هو وقته. نتوما وقيلا طلعتو. حنا اختي نبغوا نبلعو البحر ونجو. جيهان تاني collège، جيهان هاد العام عندها ال BEM ان شاء الله مع خوها تاج الدين طلع ال collège هاد العام، جيهان فوت ال BEM تاعها، وفاطمة le CP. لا، مازال ما فوتاته بنتي. بنتي 2011، فيفري 2011. جيهان هاد العام عاد فوته. ان شاء الله الله ينجحهم وينجح لكم وليداتكم ان شاء الله ويحفظهم ويسترهم. والله ذاك ال programme تاع القراية قاعد يفهم يضرب في الراس، والله العظيم يجوا لهم صوالح بزاف كبار عليهم بزاف. يلا يجيب الحظ وصايم. زعما مزيان حنا ولادنا نهضروهم، نوروا لهم، نفهموهم، فهمتوا؟ قعدوا على هذيك السيرة وما تما كون 13 عام يقولها كي تتزوجي وكي. والله انا زعما نقول لكم الدين ونحشموا، ما يلقش تقولي هكا، توريها زعما الشيره الا كنت ديريها تحتك وتعلميها. طيب، نبدل لاحظ انا هادو الشيرات نجيبهم من اكسون، نموت عليهم غير بيهم. شيرات كي تبان لكم دير les frites منا ولا والاخرى من هيك قلت. هاي باش نخليها طيب في غرضها باش ما تلصقليش. طيب، راني دايتكم جايبتكم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شيرات، شتو كي غاية كي تكونوا في دياركم وحدكم، تبغي طيبي اللي تبغي، تبغي تشري اللي تبغي، تبغي تاكلي اللي تبغي. mais تكوني عند الناس تبغي ديري حاجة وتحشمي، تقولي بالك ما يبغوش، بالك. الله يا ربي. Oui، ميرا عمري تجي في les vacances تاع ديسمبر، ما عندك تجي العيون ان شاء الله عمري، ان شاء الله ديسمبر ونهود ان شاء الله يا ربي. ساج يا ميرا، هذا نموت عليه شيرات يفرويه، نبغي surtout تاع هذا كوكتيل، نبغي تاع الخوخ والتشينه والليم. ماما تموت عليك، وخواتاتي وحده في فرنسا. لا لا لا، واه والله روحوا سمرة، روحوا لتاغيت، علامة تاغيت في ديسمبر، نفوتو تما، نفوتو ال jour de l'an تما، والله علامة. نحل الباب. اوي مخيطين حوالي. تاغيت شابة، قالت لك ماما تموتي عليك وخواتاتي وحده في فرنسا و l'autre في اسبانيا، ايناس وحشتها يا عمري، سلمي عليها. راهم دايرين اختي، مرحبا بك يسلمك. لا والله ما حممت عمري، ما كتشوفي عاد خايتي مولات راهم يسيروا معايا الدواء وقيلا اللي شربته راه يخرج لي في الماء. استغفر الله. اختي عندي أماكن سليمة خلتني بدعية وما حبتش ترمبوسيلي وزادت طلعت في ال live تاعها لابستها. اختي عندي شهرين في فرنسا وكرهت نصحين. لا قعدي قعدي اختي قعدي دوك تصبري كاع النهار الاول تكرهي وتجيك واعرة وتجيك الغربة واعرة وكل شيء، قعدي دوك توالفي. درت سيبيا عمري ب la sauce و les frites، قعدي حبيبتي دوك توالفي. عبايتك شابة، oui ايسو ميرسي عمري. خيتي الحية شكون؟ ما كاينش دارت لي ايزابيلا abonnée حبيبتي، راني درت لك عمري merci merci pour le cadeau. اليوم ما سلتوهاليش عندكم وتقولي اليوم غير انني مريضه وما مقالشوني. ميرا la classe. شوكولا ميرسي. ايزابيلا، ميرسي عمي، الله يحفظك. ميرسي ويليام شبونة، وهيبة فلور، ام وليد، ميرسي شيرات، يحفظكم. ايزو، ميرسي عمي، الله يحفظك. عندكم بنتي، يا بنتي، يا لي ما عيات، يا لي ما كرهت ال vacances. علاش ما كيش تقري commentaires؟ راهم يطلعوا بالخوف. حبيبتي ليلي، كتبي لي شنو تكتبي لي. فاطمة مع عمتها. كتبهم. ميرسي عمري. سينيوريتا حبيبتي، كي راكي؟ جماعة زينة راهي كاع هنا. شعشبونا، سارة حبيبتي، مين بغيت نسقسيك؟ oui سارة، سارة، mais راني جيت عندك وقيت غير زهيرة واني ما عرفتش عمري، مريضة حبيبتي. غدوة ان شاء الله نكون في الحانوت. ايزيو، ميرسي عمري، ربي يحفظك. ارواحي تحمي عنا، راهي عندي وحد masseuse طير. maman jumeau، كي راكي؟ oh ma chérie، merci، الله يحفظك، ميرسي حبيبتي. وري les produits تاع الشعر، غدوة نديره. انا نحبك ونحترمك، على تصوري الناس، علاه الناس كون نشوفك والله شولا. ميرا، نحبك ونحترمك، علاش صوري ناس كل نشوفك والله؟ ما فهمتكش فاني، ما مالك اختي؟ كاين؟ عاودي تشوفي commentaire تاعك، كتبيه. ايجي عمري. Shampoing Venus، نموت عليها انا Venus. Jamais قريتي commentaire تاوعي؟ ها راني نقرا عمري تاوعك. ها ميسا نور، سلام ميرا، راكي في بلاد ها باش نقراك غاية. ايا ها نقرا اختي، تعيفي، معليش اختي، ميرسي. ماما جبتي هذا راجل كي قصته والله. حسام، كنت كتقول نقصتك انت، حوس عليا نقصتي كي دايرة، كي شابه. ميرسي، قلت لك راني خدامه وتبعت. مريم، ربي يعاونك اختي. لا خالتي، ما تكون تبغي على تبغوا الاشاعات. خيتي بعد الشر عليه مسكين، تبراد بالك دار accident ولا مانيش عارفه. هادو c'est des rumeurs شيرات، ما ديروش. كون كاين حاجة كون تيك توك راه مقلوب اليوم كيما واري مانار مسكين، الله يرحمه. عيط له بلا ما فاتش. سينيوريتا، ميرسي عمري. Produit غسلتي بيه شوية en Algérie؟ Oui، merci عمري. خاصني كلشي كلشي يزيدو فيها. والله ما شاء الله عليك، ما طيحي ولا تشرجي. ميرسي حبيبه، ميرسي، مرحبا بك. في دارهم قالك سفيان زعما دار الاخر. تعجبيني بالبدعيه، ماشي كيما شي ناس بلا robe de chambre في الكوزينه. اوه، هذا ما نكره. Tu connais Señorita, tu connais une bonne نقافة sur Oran qui peut se déplacer à Paris؟ Non. كاين تما، كاين في باري. نعطيك عند صاحبتي AM Création، راني دايرتها في la page تاعي، دخلي عندها، هي نقافه عندها كل شيء. ما عندكش انستغرام؟ عندي حبيبه، ما عنديش الوقت. انا ما عندي سناب، ما عندي انستغرام، انا غير في تيك توك هنا معاكم. نهار اللي نجي ونهار اللي نروح، نهار اللي نحبس، ونهار اللي ما تزيدوش تشوفوني ما تزيدوش تشوفوني، وهي رايحة البطاطا انحرقت. لا عمري، ما تخافيش. لا حبيبتي، كي غاية المقله كي تكون مغسوله والزيت جديد. عرفتوا الشيرات اللي في تاع برا، كون تشوفوا داك الزيت تبكي عليه البكايه. نديرها في الزيادة. Oui خرج شوية باك نجمع. اي فيا هما الشيرات. دابا بالك غادي نسمع خبر، راني حاسه بحاجة ماشي شابه والله. استغفر الله. واه هكا قلبي راه مزير. واه والله مانيش عارفه اختي. سلمك قالت لك حوجي انا كي نتفكر المروحة. استغفر يعني استغفر حبيبتي والله. قالت لك راهي فيك العين. راني مسهده شيرات. امبارح كنت معروضة والله ما رحت. اليوم ما خرجتش، ماني باغي لا نخرج لا نشوف ناس لا نهضر في التليفون. راني باغي نقعد غير في بلاصتي هكا وصاي، قسما بالله. مش عارفه هاد الحية شوانا بالك بوصفير، مانيش عارفه. انا تصرالي ياك شتي والله قانطه. وكان زعما هكا نفكر حاجة نبكي، مانيش عارفه. ايوا الحمد لله. لا لا ما عندي والو حبيبتي، هكا صايم ديري قران سورة البقرة. واه قلت لك العين حق يا بنتي، شا عينو فيا يا بنتي، شا عندي الحية اللي يعينوني عليها. لا لا ماشي la période. سبعي بالملح، روحي ديري ذوقيه. ما لقيتش شي، تعرفوا واش لاقي مليح في وهران؟ قالوا لي كاين هذاك تاع في خروبه، قالوا لي اثنين نساء وقيله وخميس رجال، تعرفوه للجامع من الحب المتعلق. وين جاي؟ وين كاين؟ وزني السكر. لا لا اختي لا ماشي السكر عمري بيك. سلمك ميليسا عمري. بصح خديني قلت غير اختك، قولي والله. قلت لك في العيون. وين تيك توك؟ شدني بالعباس راني عاية اختي الطريق الحموان. قلت لك راقي نفسك بنفسك. راني نقرا المعوذتين، ندير سورة البقرة، ندير عارفين ميلينيوم. بصح تاع يوتور قالت لك il se déplace. Merci ميناس عمري. راح للجامع قالت لك va voir un médecin, elle est connue à côté d'Oran, elle s'appelle Esma, elle soigne avec les plantes. لا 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 مانيش باغية طبيبه، الحية اللي فيا مانيش باغية طبيبه، مش باغية طبيبه عمري. راني باغية زيارة، راني باغية رقيه، راني باغية مانيش عارفه كي نقول. العين هذا مش عارف. روحي المولى، وين نروح؟ واو والله. روحي سيدي قادة نيشان حجامة. مانيش عارفة، راني باغي يعرضوني كاش هكا والي ايا وتجي وحدة شيرات وتبكيني ونبكي نبكي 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 تنترعشى قسما بالله والله. ما الناس والله العظيم. وشيت ها واحد تشوف شوف هذا ما هتشوفوا مخلط. صاي على بالكم راهي طايبه دهان normalement، هذه هي la sauce ياك باش يغمسوا لي شوية معدنوس، راهي طايبه ما تامنوش. ميرسي عمري ميرسي، الله يحفظكم البنات. ça y est normalement طفي، ديرها شوية تاع معدنوس، ça y est طفي. نشري العنب. يا هذا الشيرت كي جا داير شنو 5 دقايق. اي نطفيها نبقاو اخرى. شنو ندير؟ سلاطه، ها عندي surimi، عندي كل شيء. كيفاش طيبتيه؟ يا تبرادي وريتكم في ال live واش طيبتي عمري. سيبيا مازال عمري شنو درتي فيها؟ شوفي غليتها قص هذاك الماء، خليت منه قد كاس باش نمرق به، راني قارب فيهم دوك يجوا يتعشوا. ومن بعد خليت حبه بصله كبيرة وثلاث سناني في الاربعة تحتهم رابيتهم، وخلي داك البصل غاية يتقلى ماشي هكا خضر. ديري ديك ال sépia تاعك خليها تتقلى، ديري زوج حبات طوماطيس، زوج حبات طوماطيس كبار ومغرف تاع concentré، غير مغرف تاع قهوة باش تجي حمرا، و les épices شوية ملح شوية حروب شوية تاع سكنجبير، غير شوية على راس المغرف وشوية كمون. ايا ودرت الروند وبلحت، مرقت بهذاك الماء وزدت شوية منه، ما تكثروش الماء. الماء شتو درت غير هذاك اللي قلعته وشوية كان في الكاس، شوية غير قزه، غير صاي طابت بالخف. ميرا نموت عليك اختي، ربي يخليك عمايا. قالت لك روحي لسيدي علي بوتليليس مليح ميرا تجي واسوس نبغيه حنا سيدي علي بوتليليس، بصح راني باغية فيه الشوا، نبغي نشوي فيه. ميرا راهي ضرباتك، شنو قلتي لي عمري؟ عين واعرة. ميرا كاين والي في سيك سمو قلت لك من اختي داوي رقيه مني يا على خديجة. نبغيك انا تاني عمري سيدي في العملية في بالعباس، يسلمك عمري. مازال ما تعشيناش لا عمر الهاج يرشي لك العيضه. قال لك الشيخ بيلو حبوكم بعدوا عليا، دعوت سيدي عمر الهاج رشي لك العيضه. Oui, tu rentres quand en France؟ Début du mois حبيبه ان شاء الله ان شاء الله. ديري الحجامة ميرا، والله ماني عارفه، نخاف منها. كيفاش واه كون درتي معاها الروز واه تاني تجي شابه. لا، هذاك كالامار راه عندي، يعني شريته، غادي نديرها هكا كيفها en sauce وندير le riz blanc. واه فكرتيني ندير شوية روز، مازال الحال. لا، فكرتيني ندير شوية روز. Le riz blanc ياك، اللي يدير les frites ولا يدير ندير شوية روز. المهم شيرات، نقول لكم نخليكم خواتاتي، نعيط لهم باش يجوا يتعشوا. خديت من فيها. اصلا كاين شي ما فهمتش. بخير بخير، صح، يسلمك عمي، ربي يخليك. هيا الشيرات، نخليكم ونتلاقوا غدوه ان شاء الله، بالك نديرو غدوه ان شاء الله live في الحانوت. صحة عشاكم اللي مازال ما تعشيتو. Merci beaucoup على الحضور تاعكم. تلقاي خالي، يسلمك سمرة عمري. كيما نقولوا حنا ونسوني، درت حشايه. Bonne nuit اكرم باري، ميرسي عمري. دوك كنا je viens d'arriver، انا رايحين، تعرفوا الشيرات، غادي نتعشى ونخرج نتمشى هكا شوية في برد الحال، نشري cornet la crème من الدور، عندي واحد يدير la crème شباب. ايا ونعاود نولي، وغدوه ان شاء الله نروح عند هذاك تاع ميموزا، بالك غير ودنيا راهم دايرين لي هاد الحاجه، والله اعلم. ان شاء الله ما يكون غير خير. نتلاقاو في ساعة زينة الشيرات، نموت عليكم. وغدوه ان شاء الله البنات ندير لكم الروتين تاع الشعر اللي غادي يكون في الحانوت، le bain d'huile اللي كاين pour cheveux foncés و cheveux blonds، اللي ديريه في شعرك تقعدي به، ونخرج تقعدي به 3 heures 4 heures، ومن بعد انا غادي نديره ونروح نحمم. Ça c'est un bain d'huile 100% naturel، ما فيه 0% produit chimique، يغدي الشعرة، يطول الشعره، اللي شعرها خفيف، اللي شعرها راه محروق، اللي شعرها ماشي قوي. المهم غدوه ان شاء الله البنات ندير معاكم روتين، نحطها لكم vidéo directement في la page، ما نديرش live باش يقعد الفيديو مسجل. موت عليكم حبوباتي.